السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير على خير. البنات اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي فعاله صراحه، شي حاجه اللي زوينه اللي جربتها انا وما غاديش نبخل عليكم ان شاء الله بها. علاج ديال هذا البرد، هاد نزلات البرد اللي كاينين دروك، ديال هاد الكحه، تبوريشه، سخانه، وكذلك الم ديال الراس. واحد الوصفه اللي زوينه، تنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. وصفه اللي طبيعيه وبمواد اللي طبيعيه وشي حاجه اللي سهله. اول حاجه او مكون هو الحامض اللي قلنا تنعرفوا الفوائد ديالو. الحامض اللي ترفع المناعه. غادي نشد هكذا واحد نصف حامضه، غادي نقطعها للطريفات. كما عرفنا هذا الجو كاين هذا المرض، يا ربي يرفع علينا هذا الوباء يا ربي. كلشي الناس مرض، نحاولوا ناخذ هكذا مواد اللي هي طبيعيه. ونداويو راسنا. هاد الوصفه ممكن تديروها بالنسبه للناس اللي تصابوا بالمرض، ولا ممكن تديروها كوقايه. ممكن نديروها للناس اللي الحمد لله ما مرض ما والو، يديروها غير يرفعوا بها المناعه. انا راه غنبدا ان شاء الله نجرب معكم اي حاجه جربتها وصدقات ليا. هنا لا كان الحامض الخضر كان احسن، لان الحامض الخضر سيكون مجهد اكثر من هذا الاصفر. عافاكم البنات، الله يجازيكم بخير. نشروا هاد الوصفه لوجه الله، نشروها في سبيل الله، لا تاخذوا الاجر. انا ما بغيت في هذا الفيديو والو لا اربح لا والو، باقي الحمد لله مازال ما تربح حتى شي حاجه. باقي القناه ديالي صغيره، مازال الشروط ما كملتهمش، ولكن بغيت هذاك الاجر. كما انا شفت هذه الوصفه وعجباتني واستفدت منها، بغيت وحده اخرى تستافد وندير رحمه الله فيها. حاولوا تكثروا من عدد اللايكات باش يطلع الفيديو، لان الناس كلشي مرض. كما انا بقيت على راحتي ان شاء الله غادي تجربوها، وتنتمنى من البنات اللي جربوها لا جربتوا هاد الوصفه وصدقات معكم انكم ترجعوا تكتبوا لي في الكومونتير بان الوصفه الحمد لله صدقات معكم والوصفه ناجحه. كما قلت لكم نشروها في سبيل الله، تاخذوا الاجر. الناس مرض، هاد الوصفه ممكن ديروها للكبار والصغار. هنا في الاخير غادي نعطيكم المقادير ديال كل حاجه. انا واحد البصله حمراء نتوما تشوفوا، واحد راس واحد تاع الثومه اللي يكون حمر. هنا البصله ما نديروش البصله البيضاء ولا البصله اللي كاينه دابا كما تنقولوا حنا البصله الحريف، ولا نديروا هاد البصله البيضاء. انايا خديت واحد الخلاط كهربائي ولا مولينكس ديالي، قطعت فيها هذيك الحامضه اللي ضاحيت من العلف. غادي نزيد على واحد الراس واحد تاع الثومه اللي خصو يكون احمر، تكون الثومه الحمراء. غادي نزيد عليها كذلك هاد نص بصله حمراء. هنا غادي نزيد عليها الزعتره. البنات كنا عرفنا الفوائد ديال الزعتره. غادي نزيد على واحد المعلقه ديال الزعتره تترفع المناعه. غادي نزيد واحد المعلقه ديال الزبيب. من الافضل هذه معلقه صغيره ديال الزبيب، من الافضل انه يكون الزبيب هذا الاحمر. غادي نزيد واحد المعلقه ديال العسل بلا ما نهضر على الفوائد ديالو. العسل اللي يكون حر، واحد المعلقه ديال العسل الحر. شو تبارك الله العسل مع البرد جمد. غادي نزيد تقريبا واحد 3 ديال المعلقات ديال الزيت. هنا الزيت اللي خاصها تكون بلديه حره،
طبيعيه، نكونوا واخدينها من شي مصدر موثوق منه، ولا طاح لنا على اليد تقريبا جات 3 المعالق كبار. وكذلك العسل خصو يكون حر 100%. هادو راه شروط تاع نجاح الوصفه. هنا غادي نخلط هاد العناصر كامله. هنا البنات غادي نبدا نخلط هاد الخليط ديالي، ما غادي نزيد فيها حتى قطره الماء تنوكد. انا ما نزيدو فيه لا قطره الماء لا والو، نبقى بشوي بشوي تيتخلط لي هاد العناصر كامله. هنا البنات ها هو الخليط ديالي راه تطحن. هانتوما تشوفوا راه غير بشوي بشوي، راه ما زدتو لا ما لا والو، لان البصله غتطلق الماء، وكذلك الثومه والحامض وكلشي العناصر غتيطلقوا الماء. هنا غادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نبدا تنصفي فيها، غادي نبدا تنصفي فيه بشويه. البنات الله يجازيكم بخير، ديروا لي واحد اللايك فضلا منكم وليس امرا، وتنتمنى انكم تنشروا هاد الوصفه باش كاع البنات اللي مراد ولا يستافدوا منها. وشكرا لكم بزاف. واللي مازال ما تابوناش في القناه عندي تنقول ليه مرحبا بك، 6000 مرحبا، تابونا في القناه عندي وفعل زر الجرس باش دائما توصل بجديد الفيديوهات. البنات راه انا كما قلت لكم هاد الايامات كنت مريضه، والله العظيم الا كنت مريضه كانت عرفتي الرعده فيا، هي تتوصل 6 العشيه صافي تنتبدل، تتولي فيا الرجفه والرعده كما تنقولوا حنا التبوريشه، سخانه، صداع الراس، وتقريبا كل شيء اللي في الدار مرضنا، لان هذا الفيروس عادي شي تيتبع شي. وراه تعالجت غير بهذه الوصفه الحمد لله، وليت غادي نعاودها، قلت نعاودها باش نديرها معكم فيديو، لانني ما يمكنليش نحط لكم شي حاجه الا ما جربتهاش. وكذلك غادي نعطيكم واحد، الا كنتو بغيتو حطوا لي في الكومنتات طريقه ديال تعقيم الدار تتخرج لك الفيروسات من الدار، واحد الطريقه كذلك اللي هي طبيعيه اللي درتني انا في الدار عندي. الا بغيتوها خليو لي في الكومنتات ونديرها معكم، نشارك معكم الوصفه. انتم تشوفوا البنات راه تيخرج هاد العصاره ولا هاد العصير. غادي نعطيكم ان شاء الله طريقه ديال الاستعمال ديالو، نحاولوا نبقاو معاه هكذا تدريجيا تنصفوه كامل. هنا البنات هي العصاره ديال هذا الخليط اللي انا كما شفتوا صفيت اللي خدمت معكم. هنايا بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال هو اننا تناخذ منه معلقه واحده في كاس صغير ديال الماء اللي يكون دافي كل ليله من بعد النعاس. قبل ما نعسو تناخذوا معلقه من هذا الخليط، تنديروه في كاس الماء صغير اللي غادي يكون دافي، وغادي نشربوه ونعسو. ما بقى نشربوا موراه حتى شي حاجه لمده ديال 3 ايام ان شاء الله. الوصفه راه ناجحه مليار في المية، وغادي تجربوها من اول تجربه غتديروها المره الاولى غتلقاو عليها الفرق، وان شاء الله غتلقاو على راحتكم. المهم هذه الوصفه ممكن تعطوها للكبار والصغار. هنايا هذا الخليط غندير منه اليوم ان شاء الله، وغادي نغطيه بالسلوفان ونخليه غير في الكوزينه، ما غادي يوقع به والو. تنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش من اللايك بارطاجيوها البنات، بارطاجيوها البنات، الله يجازيكم بخير، بارطاجيو هذه الوصفه لوجه الله، والى فيديو اخر ان شاء الله.